السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو ديال لانتروداكسيون او سيونس ايكونوميك ولا انتروداكسيون على ليكونومي ديال السيمستر 1 ديال الباشلور بكالوريوس ايكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، وحتى ليسونس فوندامونتال اس 1 الطلبه ديال اللي كيقراو في الاجازه الاساسيه، واي ايتيديون ولا ايتيديونت اللي كيقراو على ليكونومي جينيرال سواء في لو اس تي سواء في الان سي جي سواء في اي ايتابليسمون سيبيريور. دونك بالنسبه لهذا الفيديو ديال اليوم حنا دوزنا 7 ديال لي بارتي هضرنا فيهم على الشابتر الاول ديال لا سيونس ايكونوميك. شفنا لوريجين ديال لو مو ايكونومي، شفنا ديفينيسيون ديال ليكونومي، شفنا لي زابروش بوزيتيف و نورماتيف، شفنا لي نيفو داناليز ايكونوميك ميكرو ايكونومي ماكرو ايكونومي ميزو ايكونومي، شفنا la notion de besoin, شفنا la notion des biens، وشفنا aussi la démarche scientifique de l'économie ولا la méthode ديال l'économie. donc دابا سالينا وشفنا aussi les principes ديال l'économie تا هما شفناهم. donc pour la séance d'aujourd'hui نحاول نخدم معكم واحد ليكزيرسيس باش ابري ان شاء الله نكملوا لي زوتر. المهم عندي لكم واحد دو فيديو خاص بلي زيكزيرسيس. هذا فيديو رقم 1 غيكون اكزيرسيس رقم 1 يعني مجموعه من التمارين. ابري ان شاء الله غادي نخدموا دوطخ اكزيرسيس ونكملوا لي بارتي ديال الكور. لينا ليسونسيال من هذا الاكزيرسيس هذا هو باش تيستيو راسكم واش فهمتوا شي شويه ولا ما فهمتوش في داكشي اللي درنا من قبل. دونك نبداو بالاكزيرسيس اللي هو كونترول نيميرو 1. دونك هنا عندنا واحد طابلو كما كتشوفوا. كومبليتي لو طابلو سويفون. عطاونا لو كورون وعطاونا ديفينيسيون ديال ليكونومي، حيت كما كتعقلوا من درنا ديفينيسيون ديال ليكونومي هضرت لكم على 4 ديال لي كورون. قلنا كاين الكورون اللي هو لوريجين ديال ليكونومي لو كورون غريك، كاين الكورون كلاسيك كاين اللي كيقول لك بان ليكونومي شي حاجه، كاين الكورون نيو كلاسيك وكاين الكورون ماركسيست. ودرنا واحد ديفينيسيون اخر. شكون اللي كيقول لك بان دابا الديفينيسيون هنا الكورون يعني شكون كيقولها؟ لا جيستيون دي زافير دو لا ميزون. شكون كيقول لك بان ليكونومي هي لا جيستيون دي زافير دو لا ميزون؟ هذا راه لوريجين ديال المو ايكونومي. الكورون غنسموه كورون غريك، نكتب بحال هكا غريك الاغريق غريك. كورون غريك هو اللي كيقول لك بان ليكونومي هو اوكوسنوموس اللي هي لا جيستيون دي زافير دو لا موني. داكوغ، يعني هذا كيتعتبر اوريجين دو مو ايكونومي. لي كلاسيك الكورون كلاسيك شنو الديفينيسيون اللي عطاونا الكلاسيك على ليكونومي؟ كيقول لك ليكونومي شي درناه ليكونومي اي لا سيونس de la richesse. L'économie est la science de la richesse. هذا هو التعريف ديال لي كلاسيك. شكون كيقول لنا بان ليكونومي اي لا سيونس دو لا رارتي اي لي شوا افيكاس؟ هادو لي كورون نيو كلاسيك. الكورون نيو كلاسيك شي ديجا درناه، هو اللي كيقول لك ان ليكونومي اي لا سيونس دو لا ريشيس. بالنسبه للكورون ماركسيست شنو كيقول لك؟ كيقول لك ليكونومي ديفينيسيون ديالهم كيقول لك ليكونومي ne traite pas des choses, mais des rapports entre les membres de la société. هذا بالنسبة للديفينيسيون ماركسيست. خدينا الديفينيسيون ديال فريدريك انجلز الى عقلتو، قال لك ليكونومي ne traite pas des choses mais des rapports entre les membres de la société. دونك هذا بالنسبه ليكزيرسيس سؤال رقم 1. السؤال الرقم الثاني، quelle est la différence entre la microéconome et la macroéconomie؟ دونك توجور ملي كيعطيكم بحال هاد التيب دي كيستيون ما تحاولوش انكم تعطيو التعريف ديال الميكرو ايكونومي وتكتبوا التعريف ديال الماكرو ايكونومي صافي تقول انكم جاوبتوا. ملي كنقول لكم لا ديفيرونس يعني خاصها تقولي الحوايج فاش كيختلفوا سولمون. يعني شنو هو
الاختلاف اللي كاين بين الميكرو ايكونومي والماكرو ايكونومي. دونك ريبونس غتكون سامبل، ريبونس كلير اللي فيها الجواب. دونك غنجاوب بحال هكا، نقول بحال هكا، نبداو بلا ميكرو ايكونومي. لا ميكرو ايكونومي étude ou la s'intéresse étude les comportements individuels des agents économiques. D'accord? Entre parenthèses, consommation et production. Donc, par contre, la macroéconomie, là, par contre, la macroéconomie étude les comportements, globaux. C'est-à-dire l'économie dans son ensemble. Donc, à quoi جواب très simple. Mais quand je vous la différence entre la microéconomie et la macroéconomie, je vais vous dire la microéconomie étudie les comportements individuels des agents économiques, les consommation et production. Par contre, la macroéconomie étudie les comportements globaux, c'est-à-dire l'économie dans son ensemble. La microéconomie كندرسوا فيه le comportement اللي هما جزئيه فرديه ديال الفرد واحد اللي هو الكونسوماسيون برودكسيون. باغ كونطخ لا ماكرو ايكونومي كندرسوا فيه ليكونومي اون جينيرال ولا دون انسومبل اللي كندرسوا لي كومبورتمون غلوبو. دونك هكا كنجاوبوا. السؤال رقم 3، quelle est la différence entre l'économie positive et l'économie normative؟ هنا هادو لابروش ديجا درناهم، لي زابروش هضرنا على لابروش بوزيتيف وهضرنا على لابروش نورماتيف. دونك لي ديفيرونس بيناتهم تكتبوا غير لا ديفيرونس ماشي التعريف ديال كل واحد. دونك كتب هكا، نكتبوا l'économie positive donc l'économie positive il y a une approche dans laquelle on décrit ou là on étude, on décrit l'économie comme télé يعني كيف ما هو comme télé ولا يعني كنوصفوا الاقتصاد كيف ما هو comme télé. D'accord? Par contre dans l'approche normative, on donne des solutions, on donne des mesures à prendre, on donne des recommandations, qui maintenant on donne des solutions sur comment l'économie devrait fonctionner. الشيء راه ديجا درتو لكم درتو غير دونك هذا هو الجواب. هكا تقولوا l'économie positive est une approche dans laquelle on décrit l'économie telle qu'elle est. C'est une personne telle qu'elle est. On décrit l'économie telle qu'elle est. Donc comme telle qu'elle est. كيف ما هو.
يعني في l'économie positive ولا l'approche positive نوصفوا القصات كيف ما هما. يعني on décrit l'économie, on étudie l'économie comment ça fonctionne كيف ما هو. Par contre dans l'analyse ou dans l'approche normative on donne des solutions, des recommandations, des mesures à prendre sur comment l'économie devrait fonctionner, كيفاش خصو يكون l'économie. Donc نشوفوا l'exercice رقم 4. l'exercice رقم 4 فيه نيت هاد l'application ديال هادشي اللي شفنا. دونك عطينا دي زيكزامبل واش غنقولوا لابروش واش بوزيتيف ولا نورماتيف. دونك شوفوا قال لك هنا ليتا دوا بيسي لو طو دانتيري بور انكوراجي لي انفستيسمون. واش هذا ديسكريبسيون واش هذا وصف؟ لا، هاد قال لك ليتا دوا، هذا راه عطا سوليسيون، عطا ريكومونداسيون، عطا ميزور ا بروندر. دونك هذا نورماتيف. علاش؟ لان عطينا سوليسيون، قلنا الدوله ليطا الدوله خصها تنقص لو طو دانتيري سعر الفائده باش تشجع الاستثمارات. دونك هذا لا سوليسيون، دونك نورماتيف. لو بي اي بي دو ماروك اي بيسي دو 2% سيت اني. واش هذه ريكومونداسيون واش هذه سوليسيون؟ نو، هذه غير ديسكريبسيون، حيت هذا رياليتي ايكونوميك وصف داكشي اللي كنشوف. شنو كشفنا؟ شفنا بان لو بي اي بي ديال المغرب نقص، دونك هذا بوزيتيف، ابروش بوزيتيف، حيت غير وصفنا. Le réserve de devise du Maroc est affecté par la pandémie de Covid-19. يعني الاحتياط ديال الدوفيز ديال المغرب تاثر بكوفيد 19. دونك هذا تا هو بوزيتيف، راه غير وصفنا داكشي اللي شفنا، ما عطيناش سوليسيون. La Banque centrale du Maroc doit contrôler les crédits accordés par les banques commerciales. قال لك بنك المغرب ديما كلمه دوا انا راه سوليسيون ريكومونداسيون. دوا خاصها دير بنك المغرب خاصو يكونترولي، هذا راه سوليسيون. دونك هذا نورماتيف. دونك نورماتيف بوزيتيف نورماتيف. دونك كيستيون 5. Pourquoi la définition classique de l'économie a été critiquée par les néoclassiques؟ علاش تكريتيكات؟ Pourquoi؟ حنا شفنا بان définition classique ديال ليكونومي كتقول لك بان ليكونومي اي لا سيونس دو لا ريشيس، وكيقول لك ان لا ريشيس هو لا ريشيس ماتيريال. دونك علاش تكريك يبقى عليها واحد كريتيك؟ دونك غنقول بحال هكا كار les économistes classiques بحال آدم سميث و جون Baptiste Say ont négligé l'aspect immatériel de la richesse. Donc, c'est-à-dire les services et l'utilité. Donc, علاش وقع واحد لو كريتيك ديال هاد الديفينيسيون كلاسيك باغ لي نيو كلاسيك؟ لان لي زيكونوميست كلاسيك ادم سميث دافيد ريكاردو جون باتيستا اكسيتيرا تجاهلوا نيجليجاو اصل لاسبي ايماتريال، حيت بالنسبه ليهم لا ريشيس هو الغيشاس ماتيريال، يعني اي حاجه ملموسه لي بيان، اي حاجه ملموسه. نساو بان كاين لي سيرفيس كاين ليتيليتي، لانهم نساو جوج ديال الحوايج مهمين اللي هما لي سيرفيس الخدمات ونساو ليتيليتي. حيت دابا كيما شفنا قريتو في الميكرو ايكونومي، تقراو في الميكرو ايكونومي بان لي نيو كلاسيك انتريساو بليتيليتي بلو تيرم ديال ليتيليتي. جيسبيغ انكم استفدتوا من هذا ليكزيرسيس. المهم ان شاء الله غنزيد لكم زيكزيرسيس اخرين باش تفهموا اكثر. او ريفوار، السلام عليكم.